من حوالي 4 سنين زميلة عزيزة توفى والدها، وكلمتها عشان أعزيها، وبعد العزا وكلام كتير قالت لي إن والدها سايب لها بيت قديم بتفكر تبيعه وتجدد المعمل بتاعها الخاص اللي موجود في أحد الأقاليم، وشرحت لي إنها بتحلم تأسس معمل على أعلى مستوى وأحدث أجهزة، وإنها عايزة معملها ده يكون أحدث معمل ويطلع نتائج في أسرع وقت وبمنتهى الدقة. والحقيقة ما شجعتهاش على الفكرة دي إن المعمل يكون في مكانه، لأنه بعد التجديد طبعا هتبقى مضطرة لرفع السعر عشان الأجهزة اللي هتشتريها، وعرضت عليها تنقل القاهرة. هي كانت شايفة إن القاهرة مليانة ولكن قريتها أولى، وإنها هتعمل دعاية وهتوضح فيها أهمية الأجهزة المتطورة دي. وبالفعل خدت الخط وبدأت في شراء الأجهزة، وجابت منها كتير بالقسط، وسافرت بره عشان تدرس بنفسها أحدث الأجهزة وتشوف كفاءتها وتجيب أحسن حاجة، وجددت المعمل وخلته نموذجي حرفيا، وبدأت التشغيل وعملت الافتتاح. لكن للأسف النتيجة كانت محبطة، الشغل قل جدا وتكلفة الأجهزة كانت عالية جدا جدا، وتراكمت عليها الأقساط والديون. ولقيتها في يوم كلمتني وصوتها فعلا في منتهى اليأس، وبتقولي للأسف إنه فشل وهتبيع المعمل ولو بالخسارة. قلت لها يا ستي اصبري طب شوية. قالت لي لا كده خلاص، انا بقالي 2 سنين صابرة ومفيش امل، وطلبت مني انه لو اعرف حد ممكن يشتري المعمل بس ما يخس بقدر الحاجات يبقى يا ريت. ونظرا لان المعمل في قرية محدش شجع فكرة الشراء، كله عرض شراء الاجهزة بس كمان باقل من نص ثمنها، اللي هو خسارة ما بعدها خسارة.